احنا نروح هناك يكتلون بينا قناصين، والله قناصين يكتلون بينا، الله شاهد علينا. قناصين عصابات ما ادري منين يجون ذول، ايرانيين ما اعرف شنو، قناصين يكتلون بينا. لا خلوا بينا واحد، لا خلوا بينا شخص، لا يعرفون طفل، لا يعرفون شيخ، لا يعرفون امرأة، يكتلون عام شامي. نتقدم يكتلون بالمظاهرين، واحد شايل علم عراقي كتلوه، تقدم الثاني كتلوه. اليوم حصيلة القتلى توصل حوالي 40 واحد. والله الاسعافات ما تنقل ابد، مستشفيات ماكو ابد ابد، اسعافات ما تنقل. التكاتك واهل الدراجات هنا احنا ننقل بيهم. ويريد لنا حل، احنا جاي نظاهر هيجي، جاي نظاهر بس جاي يكتلون بينا. نريد لنا حل يا الحكومة يا المرجعية، انتم بس تعطون فتوى، فتوى للمرجعيه تروح القاتل، بس هي الفتوى. اليوم المرجعية ما حصلت شيء، اليوم الشباب جاي تتكتل. حرام عليكم، عم الله اكبر، عم الله اكبر، ان ابنه عم نريد حقوقنا، ما نريد شيء، عم نريد وطن، نريد وطن نعيش به كاحنا انسانيين. احنا شلون نبقى هيك عمي؟ ما صير لنا حل. هسه احنا جاي نتظاهر هيك غالبا جاي يكتلون بينا، والله نتظاهر ويكتلون بينا. عم هاي العالم جاي تتكتل، والله جاي تتكتل، الشباب جاي يروح دمه هيك خالي بلاش. عمي نريد رئيس جمهورية، نريد رئيس جمهورية بس رئيس، ما نريد نواب عمي، ما نريد الحل. الناس تدري مطالبها شنو؟ تريد وطن، تريد مجلس النواب يلغي، الاحزاب تلغي، ويا الاحزاب ما نريده، نريد بس رئيس جمهورية يتحكم بينا واحد. احنا نريد واحد شريف عراقي يجي يغير علينا، يغير على هاي العالم الشباب، خطيه المساكين. ليش عمي ليش هيك؟ ليش جاي نتكتل هيك خالي بلاش؟ والله عم الله اكبر عليكم، يا الله اكبر. اذا عندكم ضمير، اذا عندكم اخوان، عم احنا اخواننا والله اخواننا. عم انت مو ذا اخوك يكتلك بالشارع، ليش عمي ليش؟ ليش على مود فلوس تقتل وطنك؟ ليش تقتل على مود فلوس؟ والله حرام عليكم عمي. انت الموظفين، انت بالحكومة جاي ترمي علينا، لك احنا اخوانك، ليش تقتل فينا؟ والله الاف 40 واحد اليوم تصوب، 40 واحد شهيد عمي، جاي يقتلون، والله جاي يقتلون بدون رحمه. احنا قدامهم حيوانات يصيدون بينا مثل الحيوانات. الله اكبر، مثل الحيوانات عمي. تعبنا والله، تعبنا، ملينا عمي، والله العظيم ملينا، والله العظيم ملينا. على شباب ما نحس بروحنا شباب.